رحت خممت bien، قعدت نقول ما نقدرش مرض مزمن نقعد رايحة جاية نداوي كاع حياتي les hôpitaux، non. رحت عنده قلت له نديرو استئصال الرحم، نقلعوه نتهنوا منه و c'est fini. السلام عليكم، جيت باش نحكي لكم على ال parcours نتاعي مع la maladie نتاع l'endométriose. J'ai vécu mon parcours scolaire مع les douleurs، donc des fois كنت نريفيزي un examen، يحطوا لي la feuille، ما نقدرش نكونسونطري، ندي une note لي ماشي تاعي، ماشي هذيك هي خدمتي، genre نقدر ندي mieux، mais les douleurs ما كانوش يخليوني، وما كنتش عارفه شا عندي شا كاين. Pour moi c'était حاجة normale. Depuis toujours يقولوا لي صبري صبري، c'est normal، كاع يندروا، كيفاش انت ما تستحمليش et tout ça. انا كنت نقول comment ça se fait، علاش كاع يقدروا يستحملوا غير انا، هادو كاع خير مني كيفاش؟ اي حتى واحد النهار كنت نخدم، je suis architecte، donc في un bureau d'études، جات la collègue تاعي قالت لي ما راكيش قادرة حتى تتمشي، روحي عند طبيب. قلت لها بصح normal، لازم لي نصبر، كاع يقولوا لي صبري، هذه حاجة عادية. قالت لي لا، قالت لي ما خسرتي والو، روحي شوفي طبيب وبالك عندك كاش حاجة داويها، بالك ما عندك والو، روحي شوفي. Du coup من رحت شفت le premier médecin، عاود شفت le deuxième، c'était pareil، كاع خرجنا في le même diagnostic، كاين l'endométriose واللي هي بطانه الرحم المهاجره avec un kyste تاع 7 centimètres. Alors l'endométriose جاية من كلمة endomètre واللي هما خلايا تاع الرحم، يعيطوا لها خلايا الرحم المهاجره parce que هذوك الخلايا رايحين يهاجروا ويروحوا في d'autres organes ويبداو يديروا كيما كانوا يديروا في الرحم، يبداو هما تاني le cycle نتاعهم و ça donne des kystes. من بعد هادوك les organes قادرين كاع يتلاصقوا بيناتهم، قادرين يتاندوماجاو، donc فيها بزاف. على بها la douleur ما رايحاش تكون غير في الرحم، رايحة تكون تاني في les reins، رايحة تكون في l'estomac، les intestins، ça dépend المناطق اللي توشاو بهذا المرض. و malheureusement لحد الان ما عندهاش دواء، كاين des calmants mais غير باش نكالميو la douleur ولا تانيك باش نحافظوا على la fertilité تاع la femme. فرحت في الاولى من قال لي راكي مريضه، قلت له اه راني مريضه كي غاية، معناتها كاين دواء، ça y est les douleurs غادي يروحوا. مسكين شاف فيا شغل شفيت، قال لي لا ماشي كاين مرض معناتها forcément كاين دواء، هذا المرض ما عندهاش دواء، غادي نقعدوا غير مدابزين معاه، غادي les kystes يروحوا، les douleurs يروحوا، يعاودوا يجوا، نعاودوا ندابزوا معاهم، ونهار اللي رايحة تزوجي غادي نبدو combat واحد اخر باش تجيبي des enfants. حكمني ال choc، ما عجبنيش الحال، كيفاش هادي combat مع les hormones؟ لا، combat باش نولي artiste، combat باش ننجح. رحت خممت bien، قعدت نقول ما غاديش نخلي المرض انا يضيع لي حياتي، ما نقدرش مرض مزمن نقعد رايحة جاية نداوي كاع حياتي les hôpitaux، non. رحت عنده قلت له نديرو استئصال الرحم، نقلعوه نتهنوا منه و c'est fini. ما بغاش، قال لي on va mener le combat، راكي عادة صغيرة و tu vas vivre avec كاع حياتك، روحي شربي دواك. Du coup, ça m'a permis باش نعاود نشوف حياتي autrement. Donc ديسيديت باش نحبس، حبست من هذاك ال bureau d'études اللي كنت نخدم فيه و je suis partie à l'aventure. ديسيديت باش نعيش la passion تاعي pleinement، باش نولي artiste. Donc رفدت كاع اللوحات الفنية اللي كنت خادمتهم، كنت نخدم الالوان الزيتيه، وبديت نروح من ولاية لولاية ندير des expositions. Donc حياتي كاع تبدلت، تعرفت على ناس جدد، عشت de belles aventures، j'ai fait le tour de l'Algérie. ومن بعد ولاو هما يعيطوا لي، ولاو يقولوا لي رواحي، الوالي راه جاي، ال ministre راهو جاي، بداو les journalistes يكتبوا في les articles. C'était un truc merveilleux. المرض ولا لي حاجة genre ما نقدرش نقول حاجة شابه، mais جاب لي صوالح شابين. C'est vrai que ربي des fois يبلع باب mais باش يحلك 10. Après عيطوا لي تاع رمضانيات الباهيه باش نفوت، وكنت ندير des animations. من بعد ديسيديت باش نروح نعاود ندير des études en France باش نطلع ال niveau تاعي à l'échelle internationale، mais en même temps كنت خايفة parce que en France الا قلت لك تخدم en même temps تقرا، en même temps راني ندير في l'art ويزيدني الوجع من الفوق، كيفاش ندير؟ Mais à chaque fois زعما كانت صرا حاجة اللي كانت زعما تسوفيني، خطرات نكون مريضه ما نخدموش، تصرا حاجه، زعما كان ربي à chaque fois يدير حاجة باش يخليني نكمل ال parcours نتاعي. C'est vrai تاني راتيت des entretiens، رحت لهم هكا مريضه. الواحد يكون triste يقدر يلعبها راه en forme، يقدر يلعبها heureux، بصح من تكون مريض ما تقدرش تلعبها ما فيكش الوجع، ما نقدروش نلعبوها en bonne santé، ça se voit. من بعد عيطوا لي باش j'ai représenté l'Algérie في salon international des arts plastiques en Égypte. من بعد رحت la Turquie، j'ai eu une médaille. Donc المرض ما يمنعش باش الواحد يعيش حياته، باش يحقق الاهداف تاعه والاحلام تاعه. En ce moment راني ندير la sculpture sur sable parce que le sable c'est un matériau thérapeutique. Donc قريت شويه l'art-thérapie, donc باش نقدر نعاون بها ناس عندهم d'autres maladies. و en même temps, que ce soit الفن ولا اي هوايه، رياضه ولا موسيقى، ممكن تعاون بزاف psychiquement. واحد اللي يكون مريض راح يلقى راحته بها. ماشي دواء bien sûr، ما غاديش تكون دواء، بصح ال moral تاع الواحد vraiment يتحسن من تكون عنده هوايه. دركا je suis sous traitement, ça fait 3 سنين ملي راني نداوي. دركا راني ندير sport، نخرج نفواياجي، je continue à faire des expositions. اكسبوزيت في ال musée Louvre de Lens, j'ai eu plusieurs concours en France, j'ai été lauréate. Donc تقدروا بالدواء تعيشوا حياه مختلفه وتنجحوا encore plus. على بها بغيت نهدر وبغيت باش الناس يعرفوا، parce que كاين بزاف، كاين اللي مسكينه عندها 14 ولا 13 راهي تعاني من هذا المرض وما على بالهاش. كاين une femme sur 10, mais كاين bien plus que ça غير ما على بالهمش بلي عندهم هذا المرض. C'est vrai فيه بزاف تاع les douleurs, mais ما يعديش، ما يقتلش، نقدروا نعيشوا به حياه normale. Donc بغيت نقول les associations, pour commencer، روحوا les écoles، روحوا les CEM، هضروا على هاد la maladie كيما هضرتوا على السيدا، كيما هضرتوا على ال cancer. وتانيك نقول كاع الناس اللي عندهم مرض ويخبوه، ما تسحقوش، franchement ما تسحقوش تخبيو المرض نتاعكم، parce que رانا بزاف مرض. اي واحد نقول له عندي مرض يقول لي انا تاني عندي، que ce soit des femmes ولا des hommes. راه كاين pourcentage كبير تاع الناس وكاع متخبيين وكاع خايفين من الاخر، باش كش غادي يخمم وش غادي يقول. ما عندها حتى معنى هذه.